احنا كأمهات على طول بيبقى عندنا مليون سؤال في أول سنة للبيبي، وخصوصا في أول 3 شهور. النهاردة معايا دكتور شريف عريان، هنتكلم في توبكس كتيرة قوي، وفعلا هنفهمكم ايه اللي يستاهل القلق وايه اللي ما يستاهلش. ازيكم؟ انا دكتور شريف عريان، استشاري طب اطفال وحديث الولاده، ومتخصص في امراض الرعايه الحرجه والامراض الصدريه. هنبدأ بأول سيجمنت، وهكون بسأل حضرتك حاجات true or false، وانت تصلح لنا لو الستيتمنتس دي حقيقية أو لا. وفي المضرب ده so that you can tell me if it's yes or no. لو البيبي بيصحى كتير دي بتبقى مشكلة؟ الاثنين. اوكي. طيب، البيبي اللي عنده شهر شهرين بيصحى كتير، بيرضع كل ساعتين 3، بطنه صغيره، فاتس نورمال. طيب، بيبي كل ما بيكبر اوقات بيصحى اكتر، لانه بيخش مثلا عنده طفرات نمو، ممكن سنانه وجعاه، ممكن الديفلوبمنت بتاعه انه مثلا 4-5 اشهر مخه شغال، فهو مش عايز ينام كتير، عايز يصحى فريكوينتلي. اوكي. طيب، امتى تبقى مقلقه؟ لا، لو البيبي سخن قوي، لو البيبي بيعيط كتير، لو البيبي عيان وكحه كتيره، وكل ما البيبي صغر كل ما لازم نبص فيها اكتر. اوكي، سو لازم يبقى فيه سبب، انما طبعا. لو بيعيط عادي ده طبيعي. لا، العياط ده كوميونيكيشن. اوكي، البيبي exactly. بيكلمك، جعان، عايز يتغير، عايز يتشال، يتحضن، بردان، حران. اوكي. انما لو بيصرخ لمده 3-4 ساعات، لا طبعا دي ايمرجنسي. اوكي، لو اتولد قيصري بيبقى اضعف من البيبي اللي اتولد طبيعي؟ نو. الستيتمنت ما اقدرش اقول هو اضعف، لانه ممكن ينزل بنفس الوزن وكل حاجه، بس في حاجات في الولاده بتفرق ما بين القيصري والطبيعي. انه مثلا الطبيعي بينزل من القناه الفاجينال كانال، فبيحصل حاجه اسمها سكويزنج، الميه بتتشفط من الرئه. اللي بينزل قيصري ما بتبقاش كده، فبتاخد شويه وقت تو ادجست. البيبي اللي بيتولد طبيعي بياخد الميكروبيومز بتاعت الام من الفاجينال كانال كلها، غير البيبي اللي بيتولد بالقيصريه بياخدها من السكين، من الجلد. فدي بتفرق عندي، بس على المدى وفي اخر السنه ده الاثنين بيتساووا. ما لقيناش فرق ما بين بيبي اتولد طبيعي او بيبي اتولد قيصري لونج تيرم انها كان في اي مشاكل اكتر عند ده او ده. علشان في ستات كتير بيكونوا they're very hard on themselves لو هم ما عرفوش يولدوا طبيعي، ف it's not their fault, there's no one here to It's blame. absolutely not their fault. وانا دايما بقول للام، يعني بتبقى جايه لي حامل بتقولي انا حاولت كمان اسبوعين طبيعي، سوري سي سكشن. على فكره هو مش السبب، يعني جت كده، لا، الدكتور بتاعك قال لك مثلا الحوض ضيق، في مشكله معاكي، ولدتي مرتين سي سكشن، يفضل يقول لك سي سكشن. اوقات كتيره الولاده ماشيه فيري نورمال، وفي اوضه الولاده بنحط البيبي مونيتور، بنشوف دقات قلبه بتنزل مع كل كونتراكشن. مره واحده دقات نزلت جامد مش بتطلع، دي بتبقى اسمها emergency سي سكشن. فالحاجات دي ما احبش الام ابدا انها تندم انه سي سكشن، او تجي لي بعديها تقول لي للاسف انا ولدته سي سكشن. ما فيش فرق خالص بينهم. اوكي. في بيبي يتولد طبيعي بتبقى وحشه قوي الولاده، بيبي يتولد قيصري بتبقى هايله. That's very comforting to know، عشان دي بتبقى حاجة من أوائل بقى الحاجات اللي بتشغل الست في بداية مرحلة الأمومة جدا، وبتقلقهم طول فتره الحمل. and it's not true at all. هل السخونية دايما خطر؟ No. اوكي. لان السخونيه دي المناعه بتاعت الطفل، او حتى احنا الكبار لما الواحد بيجيله ميكروب، بكتيريا او فيروس، الحراره بتعلى شويه. الترموستات بتاع البيبي بالذات بيعلي الحراره مثلا ل 38 عشان تقدر تقاوم الميكروب او الفيروس اللي بيهاجمهم. اوكي. ف 38 بره ما بنسميهاش تمبرتشر، مش فيفر، فوقيها بنسميها. ممكن طفل يبقى عنده 38 ونص وبيتجاوب مع المخفض وبيلعب وبياكل. ممكن طفل يبقى عنده 7 و8 38 بس بنقول ليثارجيك، همدان، مش ريسبونسيف. طب امتى نبدا نقلق؟ لو اقل من 3 اشهر ده هيروح المستشفى على طول، هنعمل له كل التحاليل الممكنه. اوكي، لان ما عندوش مناعه. طفل اكبر من كده لو الحراره بقالها اكتر من يومين عاليه واحنا مش عارفين السبب وما بتنزلش، بتنزل وتطلع تاني او معلقه، طبعا افضل استشاره الدكتور. حتى الادويه بره بتقولك اكتر من 48 ساعه كونسلت يور دكتور، مش عارفين سبب الحراره. اوكي. في حاجه الامهات يتخضوا من الحراره بتوصل ل 40، يقول لك الطفل هيتشنج وهيبوظ المخ وهيشيط وكلام من ده كلام مش سليم. لان في اطفال عندهم تشنج حراري، ده بيجي 8% من الاطفال. يكون الطفل ده جاله 39 ونص يومين 3، وبعدين نزلت جاله 7 ونص وابتدت تطلع بشويش، جاله التشنج.
اللي هو الفبرايل سيجر. اوكي. دي بتيجي ل 8% من الاطفال وما بتسيبش اثر بعد كده، بتختفي عند 5 سنين وبعد كده ما بتسيبش اثر زي ما كان من زمان يقول. فالفيفر نفسها والحراره دي زي ترموستات بالنسبه لي، بتقول لي احنا ماشيين ازاي، ادي مخفض امتى وامتى اجري على الدكتور. So البيبي لما بيسخن هو this is their body's way of fighting whatever infection they have. Exactly. فهي بالعكس هي بتطمن انه their immune system is working. Exactly. ده يعني اعمل كوفيد، في ناس قالوا لما نحط الحاجه في الفريزر it's going to save it او تموت لا، قال لك لا، لازم تسخني الحاجه وتغليها كده. Yes. فالهاي تمبرتشر اكتر هي اللي بتموت الحاجه. هل التوائم دايما بيتاخروا في النمو؟ No. التوائم سؤالك بيقول بيتاخروا في النمو قدام، لا، التوائم بينزلوا وزنهم اقل من السنجل، من البيبي لوحده. واوقات كتير التوائم بيبقوا بريماتشورز فهينزلوا صغيرين وغير مكتملي النمو. دول بيبقى فيهم مشاكل، بيقعدوا في الحضانه او اوكي. بعد ما بيعدوا عاده ما بيشوفش اي اثر، الا بقى لو واحد اتولد الرئه بتاعته مش مكتمله وحالته وحشه قوي قوي، بنقلق بعد كده يبقى ازماتيك او عنده تشيست بروبلمز. بس يعني هتلاقي طفل عنده 7-8 سنين الاونلي تشايلد وتوأمين 8 سنين، الاثنين الثلاثه زي بعض وبيلوا بيلعبوا وبيعوا يزعلوا بيع، ما فيش اي مشكله خالص. طب هل صح ان الام تقارن التوأم ببعض in terms of development؟ التوأمين مع بعض تقارنهم ببعض؟ نو يعني بيبقى عندنا ايدنتيكال ونون ايدنتيكال توينز، بس برضه بنلاقي توينز لما يكبروا كل واحد من الاطفال ليه هيز اون انترست، ليه هيز اون كاركتر. واحد هايل في الرياضه، الثاني هايل في الموسيقى. ما فيش. ولما تقارنهم بالتوائم تانية، ما تقارنهمش باخوهم الكبير اللي اتولد لوحده. كل واحد ليه، وفي الاخر كلهم بيتساووا. بما اننا بنتكلم عن اول شهور، من اكتر الحاجات اللي بتقلق الامهات منطقه السره. نعمل ايه؟ نسيبها؟ انضفها؟ دي بتخضهم، بيبقوا مخضوضين. بالظبط، ما هي دي بتبقى برضو من اول مش عايزين يقربوا لها ومش عارفين يعملوا ايه. بالظبط. what should we do؟ ايه الصح؟ طيب احنا العاده لغايه اخيرا الناس الاولدر سكول عايزين ينظفوها بالسبيرتو 3-4 مرات في اليوم. ده كلام بطل. عايزين نسيب السره مكشوفه ويل ايريتد، سيبها تنشف علشان تقع، الا لو لقينا ريحه وحشه طلعت او افرازات. صح. اوكي. حتى لو هنحمي البيبي، اوكي، هنحمي البيبي سبونج باث، يعني نحمي كل حوالين، بس مش هنجيب عليها ميه. بالظبط. وطبعا لو عندك دايبر بكيرف يسيبها مويه، دي احسن واحسن. طبعا انا اللي كنت بستخدمها is the Molfix diaper اللي هي فيها زي يو شيب كده من قدام. فهي بتخلي حته الصوره دي كلها بالظبط، وانت شايفاها at all times. اوقات الصوره تلاقيها ايه يعني لونها بيتغير، عماله بتسود وبتكش ومنظرها يقلق، بس هو ده الطبيعي. وبعد ما بتقع ممكن تنز كده يوم، تنزل 2-3 دم. لما هي تبقى مكشوفه انت شايفاها بالظبط، غير ما تكون متغطيه واحنا مش عارفين بقى البيبي نايم 2-3 تلاقي 2 دم مثلا، هتتخضي تكلمي الدكتور. فاتليست انت شايفه ايه البروجرس بتاع الصوره، وبتمنع برضو اي احتكاك باي. بالظبط. وبعد ما الصوره تقع ممكن ندي البيبي باث عادي بقى. يستحمى، نحميه كله عادي. Our next segment is real questions from real women that asked me، وانا النهارده هسأل حضرتك على الأسئلة دي. Again going back to الفرق ما بين القيصري والولادة الطبيعية. في ستات بتكون عايزة تطمن أو تبقى عارفة إيه اللي بعد الولادة، إيه الحاجات اللي تقلق منها وإيه الحاجات اللي تريحها. ففي الفترة اللي بعد ما هي بتولد، طبيعي الأم في القيصرية بتبقى قلقانة جدا، لأن أوقات القيصرية جاية لأن مثلا كان عندها مشاكل في الحمل أو whatever، خايفة البيبي بتسمع هينزل صغير، نزل مثلا بدري، دخل في الحضانة لسبب ما، فدايما تبقى خايفة إنه البيبي كل ما هيكبر هيبقى عنده مشكلة أو نوع من الهانديكاب، مع إني مش عايز أسميها هانديكاب، حاجة مضايقاه. في أغلب الأحيان مفيش أي فرق ما بين القيصري وما بين النورمال ديليفري. أوكي. إلا بقى اللي كان مولود بريماتشور صغير قوي والرئه ما كانتش مكتمله قعد فترات ياخد اكسجين وحاجات كده في الحضانه، ممكن لما يكبر انه يبقى عنده قابليه مثلا لامراض الربو اللي هي الازمه، بس برضو مش بنشوفها بالدرجه اللي تخوف. يعني في اطفال كتيره مولودين نورمال عندهم ازمه، they're asthmatics. ف we can't think of
يعني say there's a definite risk او في فعلا يعني خلي بالك انت هتولدي قيصري في مشاكل مستنياكي. و I think برضو الحاجات اللي بتكون أهم من طريقة الولادة هو what you do right after، اللي هو زي مثلا السكين تو سكين، اللحظات الأولانية من لما البيبي بيتولد، اللي هو بدل ما بيروح يتاخد يحموه وينضفوه كده، لا you have to take a couple of moments, a couple of minutes for ourselves to do this kind of activity. فدي اللي فعلا بتفرق يعني. بتفرق لان قاعدين في اوضه العمل في اوضه الولاده الاوتكم كله، يعني الدكتور بقى له 9 اشهر مع الام واحنا قاعدين في الولاده وفي دكتور بنج موجود سواء طبيعي او قيصري، كل ده مستني ايه؟ ان البيبي ينزل سليم. بيبي نزل بيصوت كله كده مبسوط، بيبي نزل ساكت طبعا بيجي لي الاقي دكتور البنج يجي جنبي عايز يشوف في الدنيا بقت مشكله ولا الدنيا ماشيه سموث. اتس ا ماتر اوف ا فيو سكندز البيبي ابتدى يعيط كويس قوي، نبضه كويس، نفسه كويس. طبعا انه البيبي يرجع للام سكين تو سكين دي مهمه جدا لان البيبي مش عارف غير امه ومش حاسس غير بامه، فاتس فيري امبورتنت. دي كام دقيقه بس، طبعا اوقات حاطين التكييف يبقى تلج فالبيبي بيبرد بس، والام بعد 9 اشهر تعب عايزه تحس بالبيبي بتاعها بالظبط. اوكي. ده انا حتى بعد كده بنقول على طول بنبتدي بريست فيدنج الرضاعه الطبيعي. فالسكين تو سكين از امبورتنت. وهي لسه جايبه بني ادم into the life فذات on its own خلاص يعني جه بقى طبيعي، جه قيصري. انا المخلف حصلت لي يعني راجع مع مراتي وحاطين البنت في الكار سيت ورا اخدت مطبين قالت لي ممكن تهدي معانا بيبي. انا ركنت وببص في المرايه قلت ايه ده انا عندي معايا بيبي يعني ده انا دكتور اطفال يعني. فكبني ادم طبعا يعني لا حدث خرافي يعني. of course واحنا هنا عشان نطمن الستات ونطمن اي ام because at some point in life اي ست هتكون ام فهتمر بالجيرني دي، والتوبكس دي مش محدش بيتكلم عليها كتير، ف it's nice that we're giving برضو a platform very true. حاجه الناس ترجع لها to find وبعدين comfort. انا بنصح الامهات سواء في الحمل او بعد الحمل، احنا بنقرا كتير دلوقتي وفي ناس بتفتي كتير، صح. دايما خليكي مع الدكتور بتاعك، استشيري دكتور. أوكي. وانت في الحمل بحب انها تروح للدكتور بانتظام، بتشوف everything is going well، الضغط بتاعها، البيبي، نمو، كل الحاجات دي. بعد ما البيبي يتولد لو تيجي بانتظام عند الدكتور هتشوف ان الدنيا ماشيه كويس. فبدل ما تتكربس واي اسئله عندها تسالها، افضل الست تسالني سؤال بدل ما تقولي ايه ده سؤال عبيط، ما السؤال العبيط ده ممكن يلخبطها وسط الليل. ايوه. وغصب عنها تقلق. فانا افضل دايما الاسئله دي نسالها للدكتور سواء في الحمل او مع دكتور اطفال عشان تطمن ان الدنيا ماشيه كويس، لان لو في مشكله هقول لا تعالي في مشكله. أيوة. زي ما اتكلمنا مثلا على الحراره العاليه قوي، لا في مشكله. نيجي بقى لاكتر سؤال بيتسال، وهو البيبي اللي عنده 6 شهور ولسه مش بينام كويس وبيصحى كتير، هل ده طبيعي؟ هل ده مقلق؟ لا ده طبيعي ويمكن مقلق في حالتين 3. هو ليه الام بتسال؟ لان البيبي هو عنده شهر شهرين بيصحى كل ساعه ونص يرضع، فعملها ازعرينا، فهي بتقول يا سلام البيبي كبر هينام 8-9 ساعات المفروض. بس البيبي ده اولا الديفلوبمنت بتاعه اولا ممكن يجيله وجع، بيجيله جروث سبيرت، طفره نمو، بيسنن فموجوع، يمكن عيان وسخن، يمكن جاع ما رجعش كويس قبل ما ينام. حاجه مهمه جدا، مخه عمال بيتطور في الديفلوبمنت. هو كان اول شهرين مش عارف حاجه، 3-4 شهر ابتدى يسمع الناس، ابتدى يبص، 4-5 شهر ابتدى يلاغي، يمسك حاجه من الدياله، فهو باله عايز يصحى يعمل الاكتيفيتيز دي. زي مثلا انت في حاجه على بالك، مشكله مثلا بكره هتخشي تنامي النهارده مش جاي لك نوم، في حاجه على بال الواحد عايز ينجزها. فالطفل كل ما بيكبر عنده الحكايه دي. في اطفال اكبر كده مش عايزين ياخدوا ناب، مش عايز يخش ينام، عايز يكمل لعب. فلا 6 اشهر انه ما ينامش الا بقى لو سخن جدا، غير لو في عمال يعني بينهج وكحه جامده، لا حاجه طبيه طارئه طبعا دي مهمه. بس ان هو بيصحى ومش بينام بتحصل لاطفال كتير ما فيش. طيب بما اننا بنتكلم عن النوم، هل التسنين هو اللي بيبوظ النوم او سبب رئيسي من ان البيبي مش بينام كويس؟ يعني انا مش عايز اقول انه التسنين ده مرض، بس هو السبب يعني وجع، الم في بقه، ارتفاع الحراره، او لو كان سخن وعيان اصلا. اوكي. انما انه سبب رئيسي اقلق منه، لا ما اقلقش منه. تسنين عادي ممكن اديله تيذنج جel بس يكون طبيعي، ما فيهوش ميديكيشن، ما فيهوش فيه بنج موضعي، في تيذنج رينجز بنحطها
في الثلاجه بجد؟ بيعضعضوا فيها. I didn't لو try سخن that. ممكن اديله مخفض حراره، بس بلاش نستعملها كتير. بلاقي امهات بيقولوا لي بقى لي اسبوع بدي مخفض عشان بيسنن، لا ده مش صح. اوكي، فالحاجات البسيطه دي لا ما فيش مشكله. اوكي، بس حرام بيبقوا صغيرين كده و they feel so much pain. لا ذاتس ترو، ما احنا برضه الواحد بيبقى تعبان بياخد له قرصين حاجه ويخش وبرضه بيبقى تعبان. انا بقى كتير قوي بيجي لي السؤال ده، موضوع الاكل. في ناس بتبدا من 4 شهور وناس بتبدا من 6 شهور. امتى نعمل ده وامتى نعمل ده وامتى نلجأ للبن؟ انت عملتي ايه تاني؟ انا ببدا 4 شهور. ليه؟ علشان in my mind انا كده بخليهم ما يكونوش picky eaters. اوكي، مش عارفه ده صح ولا لا، بس لا ده رايي، في ناس كتير بيقولوا كده. yeah. احنا اتفقنا، وده يعني كلام انزل في العالم كله، لو عندنا بريست فيدنج رضاعه طبيعيه نكمل لغايه 6 اشهر رضاعه طبيعيه بس. اوكي. الا لو الام مثلا عيانه، الام ما عندهاش لبن كفايه، الام لازم تنزل شغل، في امهات كتير بتشتغل من 3 اشهر و4 اشهر، فلو مش عارفه تعمل بامبنج ممكن تيجي تدخل اكل عند 4 اشهر. اوكي، انما لو رضاعه طبيعي طبعا 6 months exclusive breastfeeding. عايزه بقى افتح موضوع مهم جدا. ايوه، انت لسه دي كل المواضيع المهمه يعني. لا عشان ده هيبقى فيه اجماع ماشي. عليه من المامز. اوكي. هل وجود الاب بطريقه فيزيكال حوالين البيبي بيفرق الفرق الام بتكون مبيناه؟ بصراحه يعني كل الابهات اللي اعرفهم اللي involved مع الولاد بتوعهم هم بيحسوا بفرق لنفسهم. يعني غير ان هم بيساعدوا الام قد ما يقدروا، سواء one baby or twins، قد ما بيقدروا هم بيحسوا on the long run مع الوقت انه لا ده في bond، في connection بينه وبين البيبي. غيرت له، حميته لو بياخد بيبرون او بياكل، وكلته. يعني في الاول ممكن يستهيف ويقول لك انا هساعد، لا كتار منهم بيحسوا بفرق كبير جدا. اوكي دكتور، احكي لي على موقف اتحطيت فيه where you felt ان انت عايز تدي البيبي حضن وتطمنه وتطمن مامته. one of my patients يعني كانت خلفت ولد، خلفته بره في كندا، وكان في لخبطه في قلبه، فمن اول ما اتولد نازل مزرق، نازل ملخبط، دخل على الاي سي يو. في 2-3 عملوا له عمليه، قعد في المستشفى 3 اشهر، اتبهدل، وقعدت بيه في كندا سنه رايح راجع على المستشفى. بعديها بكذا سنه خلفت بنت في مصر، فكلموني تاني يوم بليز تعالى شوف البنت كذا، والناس اعرفهم يعني الاب كان معايا في المدرسه. فرحت المستشفى، لقيت الام في السرير قاعده بتعيط وبتصلي، الجده واقفه، الاب واقف، الجد، العيله كلها واقفه، والبيبي محطوط في الكوت. بليز طمني البيبي زي اخوه ولا لا. يعني كان بان يعني في دكاتره في الولاده. كشفت على البيبي وكشفت، طب معلش اسمعوا تاني، قعدت اسمع يا جماعه البيبي زي الفل، يعني دي بنوته زي الفل سليمه، مش عايز، انا كنت لسه سنجل مش عايزين اخدها معايا. فجاي اخدها لقيت الام بقى منهاره، والجده بقى بتاخدني بالحضن، والاب، ورحت يعني موقف انه قد ايه الام ممكن تبانك، الاهل يبقوا بانيكينج ومرعوبين من حاجه حصلت لهم. هي اوضه الولاده عامه على طول بتبقى very emotional كده، بتحس ان انت خلاص يعني once the baby is there and healthy انت بتبقى عايز تقوم تحضن كل حد موجود. بصي it's the best feeling on earth. Yeah. It is the best as a doctor and as a father. يعني كدكتور اطفال وكأب مفيش اساس احسن من كده. That's perfect. I'm very happy with this talk عشان قد ايه عرفنا ان العادي ده سبيكتروم واسع جدا، وايه الحاجات اللي تقلق وايه الحاجات اللي ما تقلقش، وايه ازاي ان وجود الاب مهم في حاجات معينه وفي بونز معينه. I feel like ان احنا we covered points كتيره جدا because اكتر الحاجات اللي الامهات بتسال عليها وبتقلق عليها بتكمل معاهم فيزز كتير قوي في اول سنه، دي بتبقى مليانه اسئله كتير، بتبقى مليانه قلق كتير قوي. مظبوط. It's very comforting to know in all the facts that we discussed، كل ال situations اللي اتكلمنا فيها بالذات في أول 3 شهور من عمر البيبي. I feel like this has been very comforting, very enlightening, and thank you so much I'm glad you enjoyed it because it's common sense. ودايما I'm telling moms use common sense, proper judgment. بلاش تسمعوا كلام كل الناس والفتي. صح. Consult with your doctor. ودكتور جوجل ودكتور AI، تشات جي بي تي. Please common sense. في حاجة قلقاكي اسألي دكتورك. And take it easy. And take it easy. ودكتورك لو
شاطر يقول لك لا this is wrong this is right في اي مرض مش بس في الاطفال في الحمل في اي حاجه تانية. صح. Thank you very much for all these questions. Thank I you, hope the moms doctor. يعني ناس اتبسطت يعني. Yes, that was very insightful. Thank you so much. You're very welcome.